Bien, نمرو l'exercice 6. L'exercice qui veut que soit f défini sur r moins 1 par f de x est égal à 1 sur 1 moins x. Va calculer des dérivés successifs de f. Question de écrire le développement de Mach Lorentz de f à l'ordre n sur 0x si x inférieur strictement à 1. Montrer que le reste dans ce dérivé de développement limité ou le développement est égal à x à la puissance n plus 1 sur 1 moins x. Bien. 3. Vérifier le résultat avec x égale à 1 demi et n est égal à 3. Bien. نبداو بكيستيون اللي ساهله كيقول لك كالكيلي ديريفي سكسيسيف يعني ديريفي سكوند دونك غنديرو اف بريم دو اكس كتساوي 1 اولا موان هنا عندنا الموان غتمشي مع الموان دونك غتولي 1 سور 1 موان اكس او كاري والاف سكوند ديريفي الثانية اف سكوند كتساوي عاوتاني غندير الاشتقاق ديال هذا هي 2 ومع الموان غتمشي مع الموان دونك غادي تولي بليس ها هي 1 موان اكس ديريفابل ديالها قلنا هو الموان دونك غادي تمشي قلنا مع الموان فوا 1 موان اكس les tout à la puissance 1 sur 1 moins x au carré. Au carré, les tout à la puissance 4. Les tout à la puissance 2. ومع 2 مع 2 تولي 4. غنختزلو 1 moins x مع 1 moins x من هنا غتبقى لينا 2 sur 1 moins x les tout à la puissance 3. Bien. سالينا من الكيسيو 2 ونمرو الكيسيو 2. سالينا من الكيسيو 1 نمرو الكيسيو 2. بيان قالك يخي لو ديفلوبمون دو ماك لورين دو اف ا لوردر ان. بيان هنا شنو غتقول لي غنديرو اف بريم اف سكوند هما راه على ما كنظن هاد ليكزيرسيس فاش قال لك حسب لي اف سكوند كيقول لك يعني شوف الصعوبه اللي غادي تلقى باش تحسب ليا ا لوردر ان يعني الديفلوبمون ديال ا لوردر ان. بعد ماك لورين هي ديفلوبمون ليميتي ديال اش ديال ا لوردر اون زيرو ا لوردر ان. ماك لورين هي فاش كيكون ا ايكالا فاش تشوف ديما ديفلوبمون ليميت ديال ماك لورين راه عرف ان كيدويو على ا ايكالا زيرو. بيان كيستيون 2 دونك قلنا ندوزو كيستيون 2 عندنا اف دو اكس وشوفوا من وراها مونطري كو لو ريست دون سو ديفلوبمون اي ايكال ا اكس اكس على بلس اي بلس 1 سور 1 موان اكس. بيان دونك من هنا خصنا نحاولو نفكرو اشنو خصنا نديرو. يعني سؤال راه تابعو واحد السؤال خصك تجاوب على داك السؤال اللي تابعو. دونك اشنو غنستنتجو بهاديك الطريقه اللي عارفين ما غتفيدناش. دونك هاد اف دو اكس شنو كتساوي 1 موان 1 سو اكس متفقين. واخا غندير انا 1 موان اكس هنا عندنا اكس على بويسونس ان بلس 1 دونك غنزيدو نقصها 1 موان اكس على بويسونس ان بلس 1 بلس x على بويسونس n بلس 1. غنفرق شنو البسط فاش غادي نفرق البسط غتبقى لنا 1 موان x على بويسونس n بلس 1 سور 1 موان x بلس x على بويسونس n بلس 1 سور 1 موان x. احنا جبدنا هادي هي هادي مي هادي اش تشوفو مزيان شنو فاش كتفكركم هادي 1 موان اكس بلس ان بلس 1 سو 1 موان اكس سويت جيومتريك يعني متتاليه هندسيه. دونك غنديرو الصون ديالها غنرجعوه هنا كما كان على هاد الشكل بلس اكس
plus x au carré plus jusqu'à x à la puissance n. هي هادي. علاش؟ حيت فاش هنا هي x على puissance 0 دونك n موان 0 بليس 1 هي هادي. عدد الحدود كما كنقول بليس لو غيست، هذا هو لو غيست x على puissance n plus 1 sur 1 moins x. بيان، أمور واضحة. دونك هادي f دو x كتساوي لا سوم ديال x على puissance k من k إيكالا 0 jusqu'à n plus x à la puissance n plus 1 sur 1 moins x. احنا جاوبنا على الكيسيون بكل سهوله. قال لك لو غيست احنا درناها بحال اللي قلتي عصفورين بحجر واحد. بيان، دونك لو غيست ديال هاد ديفلوبمون égal x à la puissance n plus 1 sur 1 moins x. متفقين؟ دونك جبدنا دونك 3 قالك فيغيفي يعني تأكد. التأكد راه ساهل، غادي تعوض لي x وتعوض لي n. قالك x إيكال 1 دومي و n إيكال 3. دونك غادي تجي الصوم f دو x يعني f ديال 1 دومي كتساوي f 1 دو 1 moins 1 دومي، يعني غتبقى لينا 1 دومي هي 2 إيكال 2. ولا نبينها؟ ماشي مشكل نبينها. 1 sur 1 moins 1 demi كتساوي 1 sur 1 sur 1 demi إيكال 2. وعندنا لا سوم من k إيكال 0 jusqu'à n اللي كتساوي 3 ديال اش؟ ديال x على puissance k plus x à la puissance n plus 1. Donc هنا n plus 1 donc à la puissance 3 و x هي 1 demi donc 1 sur 2 à la puissance 4. ياك مزيان؟ donc 1 moins 1 demi اللي هي 1 demi. بسطو كثر الصوم نفرقو دونك هي x على puissance هادي هي 1 demi دونك هي 1 sur 2 à la puissance 0 اللي هي 1 plus 1 demi plus 1 demi au carré 1 sur 2 au carré plus 1 sur 2 à la puissance 3 plus 2 هي 1 sur تختزل 2 مع 2 هنايا تبقى لنا 2 à la puissance 3 2 à la puissance 3 هي 2 fois 2 fois 2 هي 8. بيان متفق. دونك نوحدو المقام هنا 8 دونك 8 هنا 1 ديال هادي هنا كذلك 1 ديال هادي هنا عندنا 4 دونك فاش غنضربو في جوج هنا عندنا 2 دونك غنضربو في 4 هنا عندنا 1 دونك غنضربو في 8 دونك إلا جمعناهم غنلقاو 8 16 sur 8 égale 2. Bien. On va continuer l'exercice.